عايزاك يا رادي. خير ان شاء الله. اتفضلي. ايه ده؟ دي هديه صغيره كده. هديه؟ هديه ايه دي؟ افتحيها وشوفيها بنفسك. بسم الله الرحمن الرحيم. ايه ده؟ ايه ده كله؟ ده كتير قوي. مش كتير ولا حاجه، دي شبكه. انا عارفه ان بابا ما جابلك الشبكه، قلت بقى اجيبها انا وهديها لك بنفسي. لكن يا رأيه انا ملكنش ولا حاجه، ده انتي مرات اخويا.